السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله نشوف دلوقتي رش المرمى دي، مرمى منها فيها كده. طبعا انت مش عايز ترش الباب كله، والحاجات دي بتبقى حاجات يعني انت بتعملها بناء على العميل او الزبون بتاعك. هو لو عايز الطرق دي، هو في ناس بتحب ان هي ما تحبش ترش القطعة كاملة، بتحب تحاول تحافظ على الفابريكا على قد ما تقدر. دي لزقة مقلوبة معانا زي ما احنا شايفين. خدنا الباب من تحت كده اهون، ولفينا اللزقة القلوبية من تحت الأكرة علشان خاطر احنا هناخد الباب من تحت. فبناء على طلب الزبون بتاعك انت بتنفذ حاجة زي كده هون، ما فيش مشاكل. و يعني بفضل الله طرق كويسة برضو. هنا احنا بعد ما لزقنا لزة مقلوبة زي ما احنا شفنا عاملة ازاي، مش عاملة حرف، هي ما ملهاش حدة يعني. دون مطهر، بنطهر القطعة كويس. قلبنا المنديل من جوه زي ما احنا شفنا التطهير كويس قوي. هنا بنطهر بالتجراء والهواء كويس قوي علشان خاطر ما يكونش فيه حاجه. وطبعا الجزء اللي فوق عند الحرف اللي هنسرق تنر المرمات متصنفر بصنفره 2000 دون. بليندنج او بيندر معانا، بناخد بيه المكان اللي هو هننزل بيه على اللون يعني. فاحنا هنا خدنا المسافة دي البلندنج، وهنرش البيز او البوية بتاعتنا جوه البلندنج. يعني البوية ما تعديش البلندنج علشان خاطر حرف البوية لما ينزل ما يعملش كده معاك تغيير في اللون او حاجة، ما يكونش خشن. البلندنج بيحتوي هو حاجة زي كده، هو بيخلي حرف البوية ملهاش حرف، بيريح البوية يعني، ما يخليش البوية ليها سن واقف. هنا احنا بننزل ورنيش. ده كده الورنيش بتاعنا زي ما هو مخفوف على الخفة بتاعته. نزلنا اول وش، لو ناخد بالنا احنا ما طلعناش باول وش ورنيش لغاية اللزق. يعني احنا شغلنا كله كان تحت اللزق، ما طلعناش بالورنيش لغاية اللزق فوق. بتشيك طبعا على الشغل بتاعك اول باول. دون تاني وش ورنيش معانا. طبعا احنا سيبنا وقت الجفاف الفلاش تايم ما بين الوشين من 5 ل10 دقايق حسب المنتج بتاعك. بتشوف انت الجفاف ما بين الوش والتاني قد ايه. تاني وش ورنيش دوت. وبرضه مش هنطلع لغاية اللزقة فوق، يعني احنا مش هنطلع لغاية اللزقة فوق. اللي طالع دون يعني خفيف، ورنيش خفيف اللي طالع. ونشيك برضك على الشغل. هنا احنا الورنيش بتاعنا بنخفه شوية، يعني بنخفه، بنحط تينر على الورنيش، نخلي الورنيش خفيف، اللزوجة بتاعته نخفها شوية بتينر المرمات او تينر فرن، مفيش مشاكل. اهم حاجة تخف الورنيش شوية علشان خاطر الجزء اللي تحت الأكرة دون ما يكونش محمل ورنيش يعني. دون تينر بس علشان خاطر ناخد بقى الحرف بتاعنا. بنشيل الحرف بتاع اللزق زي ما احنا شايفين كده. وهناخد الحرف، يعني هناخد بقى حرف، يعني حرف الورنيش المخفوف، يعني يعتبر هو مبقاش فيه حرف اصلا. فاحنا هناخده تينر بس تأكيد شغل برضو يعني. واهم حاجة في المرمى دي يعني ان شاء الله انت تسخن كويس قوي على المرمى. يعني تعرض المرمى دي لسخونة. تحطها تحت الفرن. ممكن الفرن عندك 60 تخليه 65 او 70. تسخن كويس قوي على المرمى. الحمد لله زي ما احنا شايفين كده الموضوع مشي تدريجي. نزلنا طهرنا، نزلنا بالبلندنج، خلينا البوية بتاعتنا جوه البلندنج. بعد كده رشينا بالورنيش. الورنيش المفروض ان هو يعدي المساحة بتاعت البلندنج. بعد كده خفينا الورنيش. وبعد ما خفينا الورنيش خدناه بالتنر المرمات. ونأكد في الموضوع ده ان التسخين اهم حاجة. على التسخين على المرمى كويس وتلمع، تعتمد على الله ان شاء الله هتاخد نتيجة كويسة. وما تنساش الله يبارك لك الدعاء لكل واحد شارك في الموضوع دوت. ودون عمل مجموعة كاملة مش عمل فردي. فما تنساناش في الدعاء الله يبارك لك، وتدعي لأمواتك وأمواتنا وجميع أموات المسلمين. ان شاء الله هنسيب لك في الوصف برضو مرمات سبوت ريبير برضك بشكل مختلف عن كده هون، وبمساحات مختلفة عن كده. في حاجات في حدود اضيق من المرمى دي.
ان شاء الله هتشوف الفيديوهات دي برضك مرمات تانية ان شاء الله هتعجبك بأمر الله. هنا احنا بننقي لو في اي ترابية على قدها دست صغير كده بالصنفرة ال2000، ونلمع زي ما احنا شايفين الحرف برضو يعني بياخد جزء خفيف كده من الصنفرة. بتنقي على قد، يعني حاول ان انت تنقي على قد انت نفضت كويس وطهرته ونفضت بالتجراء كويس قوي، فان شاء الله هتاخد نتيجة كويسة. هنا انت بتحاول ان انت بتمشي البونطة مع بعضها عشان يكون شكل الورنيشة واحد، لان انت في الجزء دون رشيت ورنيش ورنيش وبعد كده ورنيش مخفوف وبعد كده تنر مرمات، فهتلاقي فيه اختلاف في شكل الورنيشة. فانت بتديله على خفيف، ما بتسحقش جامد، على خفيف بالصنفرة ال2000، بحيث ان انت تخلي الشكل بتاع الورنيشة منتظم نفس الشكل. يعني دي صنفرة 2000 برضه مفيش اي مشاكل. هنا انت بتطوق. مهم يكون معاك فوطة فايبر على فكرة، وده كومباوند ناعم، كومباوند ناعم مش كومباوند خشن، ماشي. بتهدي السرعة بتاعت المكنة، بتخلي السرعة ما يعني متوسطة إلى حد ما، بسرعة هادية كده هون، وتلمع بالكومباوند الناعم. وممكن تفنش على فكرة بال2500، يعني ممكن بال2500 تصحى لو في ضغط على قده وأي رصاصة على قدها، والجزء اللي تصحى بال2500 وتلمع بولش بس. ان شاء الله برضك هتاخد نتيجه كويسه. ومعلش ناكد مع بعض كده، هو اهم حاجه في الموضوع دون التسخين. تسخن على الورنيش كويس قوي، تعرضه لدرجه حراره 70، تزود الحراره اللي هي 60 دي، لا سخن عن ال60، اطلع ل70 مفيش اي مشاكل. 65 70 زود الحراره، خلي المواد تتفاعل، تجيب يعني تتفاعل مع بعضها كويس، عشان لما تيجي تلمع الحرف ما يجريش معاك او حاجه. ونحب ناكد عليكم في الموضوع دون، احنا بس بنحاول على قد ما ربنا بيقدرنا بننقل لكم المعلومات دي، لانها مش من جبنا يعني، ولا كلام من ده. بصراحة احنا بناخدها من ناس الله يبارك لها، هي اللي بتوصل لنا المعلومات دي علشان خاطر نوصلها لكم. فانت الله يكرمك يعني حاجة زي كده، هو انت شايف الفيديو فيه افادة حصلت او حاجة، تشاركه مع غيرك. ولو في اي حاجة عايز تضيفها تسيبها في التعليقات، مفيش اي مشاكل، اهلا وسهلا. آه ولو الفيديو عجبك تدوس اعجاب، واهم حاجه ما تنساناش في الدعاء. هنا احنا بنطوق بفوطه فايبر، فوطه فايبر مهمه كويس اوي. الفوطه الفايبر ده تنفعك خاصه في موضوع التلميع، البولش والملمعات وكلام من ده. لازم يكون معاك فوطه في ميكرو فايبر، مهمه افضل من القطن واي قماش تاني. بفضل الله كده الشكل الحمد لله بقى تمام. الموضوع الحمد لله تمام يعني، زي ما احنا شايفين كده اهو. ونحب نأكد طبعا الحاجات دي انت بتعملها بناء على الزبون بتاعك لما هو بيطلب حاجة زي كده، او العميل بتاعك يعني. انت بتشوفه هو ايه اللي هو عايزه، وبتشتغل على زي ما هو عايز الجزء يرشه على قده، عايز يرش القطعة كلها. فانت بتعمل الحاجات دي بناء على طلب الزبون او العميل بتاعك، بنأكد عليها بس. وبفضل الله تم كده الموضوع. وما تنساش تدعي لكل واحد ساهم في وصول المعلومة دي. وانت لو شايف في اي اضافة اي ملاحظة تسيبها في التعليقات. الفيديو دون برضو مسؤوليتك، انت شفت حد علق بحاجة عايز يستفسر عن حاجة وانت عارف المعلومة ترد عليه، مفيش اي مشاكل. الموضوع كله معلومات بنوصلها لبعضنا. ونأكد تاني الدعاء لجميع الأموات. الناس دي يعني احنا لما ندعي لهم إن شاء الله هنلاقي اللي يدعي لنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.